متن تحفة الأطفال لسليمان بن حسين بن محمد الجمزوري رحمه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين 4 أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف، للحلق 6 رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء، مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام ب6 نتت، في يرملون عندهم قد ثبتت. لكنها قسمان، قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل. في 5 من بعد 10 رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. أحكام الميم والنون المشدتين. وغنى ميما ثم نونا شددا، وسمي كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء، لا ألف اللينة لذي الحجاء. أحكامها 3 لمن ضبط، إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسميه شفويا للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف، وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي، لقربها والاتحاد فاعرفي. حكم لام ال ولام الفعل. للام الحالان قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي. قبل 4 مع 10 خذ علمه، من إبغ حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في 4 و10 أيضا ورمزها فاعي. ثم سر رحما تبذ دانعا، دع سوء ظن زر شريفا للكرم. واللام الأولى سميها قمرية، واللام الأخرى سميها شمسية. وأظهرن لام فعل مطلقا، في نحو قل نعم وقلنا والتقى. في المثلين والمتقاربين والمتجانسين. إن في الصفات والمخارج اتفق، حرفان فالمثلان فيهما أحق. وإن يكونا مخرجا تقاربا، وفي الصفات اختلفا يلقبا. متقاربين أو يكون اتفقا، في مخرج دون الصفات حققا. في المتجانسين ثم إن سكن، أول كل فالصغير سميا. أو حرك الحرفان في كل فقل، كل كبير وفهمنه بالمثل. أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسمي أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب. بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا. حروفه 3 فإنها من لفظ واي وهي في نوحيها. والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم، شرط وفتح قبل ألف يلتزم. واللين منها الياء وواو سكنا، إن انفتاح قبل كل أعلنا. أحكام المد. للمد أحكام 3 تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم.
فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعد، وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمة وهذا المنفصل، ومثل ذا إن عارض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على المد وذا بدل آمنوا وإيمانا خذا، ولازم إن السكون أصلا وصلا ووقفا بعد مد طويلا. أقسام المد اللازم: أقسام لازم لديهم 4، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه 4 تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا والمد وصله فحرفي بدا، كلاهما مثقل إن أضغما مخفف كل إذا لم يضغما، واللازم الحرفي أول الصور وجوده وفي 8 انحصر، يجمعها حروف كم عسى نقص وعين ذو وجهين والطول أخص، وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف فمده مدا طبيعيا ألف، وذاك أيضا في فواتح الصور في لفظ حي طهير قد انحصر، ويجمع الفواتح 14 صله صحيرا من قطع كذا اشتهر. خاتمة تحفة الأطفال. وتم ذا الندم بحمد الله على تمامه بلا تناهي، أبياته ند بدا لذي النهى تاريخها بشرى لمن يتقنها، ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل صامعي.